رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد سيد القلب والأجل جسمه مقدس مختار شمس الضحى بدر الدجى سجد لا نور مضاعفات ولا نسمع الذل جميل شيء شميل صنع الجود والكرم والله واسعه وجليل قادمه والمراد بلغه والمراد سفر وستر منطقه وقام بقوسين مملوء والرسول موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين عيسى الكريمين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العالمين سراج السالكين نسبة المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين من حرمين إمام الكبرين وسيلتنا في الدار